شتان بين الرقي الذي تتحدث عنه والتحضر وبين لهو الجوال ومشغلته. أتريد من الطالب أن يكون ضحوكة أمام غيره لا يعرف ما يدور حوله ولا يحسن استعمال الآلات المتحضرات؟ أرعني سمعك ولا تركبن رأسي واستئذ فيما تقول. ماذا عسى الطالب أن ينتفع من الجوال وقد أوقف فكره لطلب العلم؟ كيف له أن يطلع على ما يحدث في بلده والعالم؟ ثم كيف له أن يعرف أخبار أهله وذويه؟ هبه أنه عرف خير ما أصابهم أو شره. ماذا تراه فاعلا؟ أيترك دروسه فيجمع بين مصيبتين إذا ما واقعهم شر أم ماذا يفعل؟ دعنا من هذا الكلام ولن أتنازل عما أراه. أتراك إن سحبت عندما تضايقت وانسدت بك السبل أم هو العناد والإصرار؟ ما شاء الله. ما شاء الله. وبعد ذلك التمس من الأخ محمد عارف مع أصدقائه أن يتشرفوا إلى المنصة ويقدموا المسرحية، فليتفضلوا مشكورين. واجعل الجنة مثواه وانتصراه. ادعوا للميت جميعا. يا رحمن يا رحيم سهل عليه المشكلات الآتية، إن الموت حق ولا فرار عنه. يا ولد إن الموت لواقع كل نفس ذائقة الموت، لا يبكى شيء إن الله سيفنى جميع العالم، لا تبكي لا تبكي يا أخي. قد بلغنا أن أباك قد وصل إلى دار الآخرة. بلغنا أن أباك قد وصل إلى دار الآخرة وقد أصابنا حزن شديد. نعم إن الموت لواقع كل نفس ذائقة الموت، لا بد من أعمال الصالحة والاجتناب عن المعاصي. للميت جميعا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. هل هو ميت؟ هل مات أبوك؟ نعم مات. بأي سبب مات؟ كان مريضا رحمه الله. هل هو ميت؟ نعم ميت. ادعو له مرة أخرى. اللهم باسمك أموت وأحيا. ادعوا للميت جميعا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما ماتنا وإليه النشور. نعم مات. كان مريضا رحمه الله. كان يؤتي كالسلبيات وذلك أتذكر أكثر من جميع. هذا عادة إعطاء 5 ربيات لكل مسكين وفقير. نعم مات. مرة أخرى. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. لا تبكي. لماذا؟ مات أبوه. إن الله معنا. خير دعاء الخير. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. هل مات؟ نعم مات. لماذا مات؟ كيف مات؟ كان مريضا رحمه الله. كم يوما استمر مرضه؟ استمر مرضه 5 أشهر. هل ذهبتم به إلى الدكتور؟ نعم ذهبنا به إلى الدكتور. وكم مرة ذهبتم به إلى الدكتور؟ ذهبنا به 5 مرات. ادعوا له مرة أخرى. الحمد لله الذي أحيانا بعدما ماتنا وإليه النشور. وهل صليتم به صلاة الجنازة؟ نعم صلينا به. وهل دفنتموه؟ نعم دفناه. هل أنت ضباط الشرطة؟ جئت من شرطة المحدة أم للتغذية؟ لا جئت خالصا لتعظيمه. وهل أوصاك؟ نعم لقد أوصاني. ادعوا للميت جميعا. اخرج اتركني لا أدعو له. انظر هذا كيف الأولاد لا يدعون لوالده. لا أدعو له. وهل أوصاك؟ نعم لقد أوصاني. وهل ذكر اسمي في وقت الوصية؟ نعم ذكر اسمه. لماذا لا يذكره وهو صديقي الحميم؟ ما اسمك يا أخي؟ اسمي معدي كرم. واسم أبيك؟
اسمي أبي بعل بكة. نعم كان يقول على ما ذكر بديني 100,000. لا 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 والله بالله تالله لا أعرفه، ليس صديقي وما رأيته.